انا من اشد المتابعين بمسلسل اللعبه، بحب مسلسل اللعبه من يوم ما طلع لحد الموسم الرابع، كان رهيب. طبعا في حلقات احسن من حلقات، في العاب كانت احسن من العاب، كل الكلام دوت موجود، لكن كان هو على طول تحسه ثابت في حته معينه، مش هينزل عنها. كان على طول بيديك ال7/10 اللي انت هتدخل تتبسط بيها. طب واللي حصل في الموسم الخامس ده يطلع ايه؟ قبل ما اقول يطلع ايه، اعملوا سبسكرايب الاول، وبعد كده تعالوا نتكلم في الموسم الخامس لمسلسل اللعبه. انا شفت 8 حلقات، وبعد الحلقه الثامنه بالذات قررت اطلع اتكلم عن المسلسل. اشمعنى الحلقه الثامنه بالاخص اللي انا طلعت اتكلم عليها؟ عشان في اول حلقات خالص، من اول الحلقه الاولى لحد الحلقه السادسه، الدنيا كانت بصراحه مش احسن حاجه. الالعاب اللي تم لعبها او الالعاب اللي طلعت او الافكار اللي طلعت من الالعاب دي ما كانتش احسن حاجه. وانا قلت لنفسي عادي، بتحصل، بدايه بطيئه، بدايه سهله، بدايه واحده واحده كده عقبال ما نتعود تاني على الشخصيات اللي سايبينهم بقالهم فتره. وبصراحه معظم الناس رجع في الفورمه، كل واحد رجع بشخصيته، بطباع الشخصيه بتاعته الغريبه، بطباع الشخصيه بتاعته اللي هو هتتقبلها في مسلسل اللعبه بس، ودي اجمد حاجه في الدنيا. كل واحد ليه شخصيته، سواء بقى مازو او وسيم الشخصيات الاساسيه بتاعتنا، او حتى اسراء، وكمان دلوقتي شيماء اللي رجعت بشخصيه مختلفه تماما عن كل الاجزاء اللي فاتت بسبب اللي هي خست وكده. وجابوا الموضوع دوت بطريقه حلوه جدا، وعجبتني الشخصيه الجديده بتاعتها. وعجبني ان دلوقتي مازو هو اللي بيحاول يخليها تحبه، غير العكس المواسم اللي فاتت. كل دي حاجات كويسه وحاجات تدي دفع للمسلسل قدام اكتر. ودوت مسلسل بالنسبه لي اصلا ممكن يبقى 20 موسم عادي خالص. انت عندك العاب لا نهائيه، وعندك افكار العاب ممكن تفضل تجيب افكار العاب سواء من مصر او من بره مصر، والعاب جديده والعاب مختلفه، وتقعدوا تنافسوا في بعض عادي جدا. فهو اصلا بيديك فرشه حلوه، وانت عندك شخصيات كمان حلوه، وكنت كل موسم بتدخل عليهم شخصيه جديده، كل مثلا 10 حلقات ولا حاجه تجدد الدم في المسلسل عشان خاطر ما تملش. لكن في الموسم الخامس مع الاسف دوت حصل، بس ما حصلش بطريقه حلوه. عندنا هنا وسيم بياخد شغلانه جديده في قريه اسمها قريه الفستق، وبيقرر من هنا اللي هو يبدا شغلانه مختلفه تماما. طيب هل القريه ديت بالكوميديا اللي طالعه منها حلوه؟ مع الاسف لا خالص. كل الكوميديا اللي موجوده جوه القريه دي مش كوميديا حلوه. هل الكوميديا اللي طالعه من مازو من شغلانته الجديده حلوه؟ شويه، يجي منها فيها اليمنت كتير قوي تعرف تخرج منها كوميديا. افكار مثلا ان انت كل شويه تجيب حاجه جديده تقعد تجربها، ممكن يطلع منها كوميديا. انا شايف اللي هو ما استغلهاش باحسن شكل. ممكن في اخر حلقه شويه بسيطه استغلوا الموضوع دوت، لكن كل الحلقات مع الاسف مش احسن حاجه. وكمان من المشاكل الكبيره اللي في المسلسل ان الالعاب نفسها ما كانتش العاب حلوه. اللعبه الجامده جدا اللي ظهرت في الحلقه السابعه، اللي هي كانت واخده الحلقه كلها، لعبه الكراسي الموسيقيه، احسن حلقه. فكرتني بالحلقات القديمه، فكرتني بالمواسم الاولى والثانيه والموسم الثالث، وفي شويه حلقات كده ما تتنسيش، ودي هتبقى منهم. اللعبه حلوه، الطريقه بتاعت اللعبه حلوه. اي نعم في حاجات كتير جدا ما استغلوهاش، كانوا ممكن يستغلوها بشكل احسن بكتير. يعني مثلا كل كرسي مثلا كان ممكن تحط نكته مختلفه عند كل كرسي، كل واحد انت هتقعد عنده حصل، بس ما استغلوش كله. هم عملوا كام كرسي بس هو اللي كان فيه النكت، والباقي كان عادي مجرد قاعده وخلاص. حلو، عجبتني الحلقه دي جدا. وقلت من بعدها كويس ان انا ما اتكلمتش عن المسلسل دوت غير لما الحلقه دي اتعرضت، عشان كنت هقعد بس اللي انا اقول اللي هو المسلسل مش حلو. لا، بان من الحلقه دي ان ممكن يطلع منه حاجه. لما جينا الحلقه الثامنه رجعنا تاني لقريه الفستق او البيستاشيو، ورجعنا تاني الكوميديا ملهاش لازمه، والبنت اللي بتحب وسيم، ومش عارف يعني عندي احساس كده اللي هو ايه، الحته دي بصراحه حلب زياده عن اللزوم بس عشان يطولوا المسلسل، ما كانش ليها لازمه. كنا ممكن ندخل في اللعب اكتر، او حتى نطلع منها كوميديا احسن. القريه ديت والكلام دوت مش عارف، مش حاسس الخط دوت، اللاين بتاع القريه ده كله من اكتر الحاجات الممله واكتر الحاجات الوحشه اللي ظهرت في المسلسل كله. يعني انا بالنسبه لي وسيم لما كان موجود في الكومباوند مثلا، وكان شغال عند زميله او عند صاحبه، كانت احلى بكتير، وكانت بتطلع منها كوميديا. على الاقل لو هنقارنها بده، لو هي في وسط المسلسل كله ما كانتش حلوه، بس على الاقل في الموسم دوت لا، يعني هي كانت اقوى من الموسم دوت بكتير. فاتمنى بما ان شفنا في الحلقه السابعه ان هو ممكن يطلع حاجه، اتمنى بقيه الحلقات تتحسن. وانا اتكلمت من بعد الحلقه الثامنه بالذات، هقول لك بقى دلوقتي ليه. عشان خاطر انا قلت المسلسل من هنا يبدا يطلع، هيبدا يتحسن، هيبدا الافكار تتحسن. مع الاسف ده ما حصلش. حتى اللعبه الاخيره اللي ظهرت في الحلقه الثامنه ان اسراء اتخطفت، المفروض نلاقيها، مش حاسس ان ممكن يطلع منها كوميديا. ما شفتش الحلقه التاسعه، وانا مش عايز يعني ادخل في الغيب واقعد اقول بعد الحلقه التاسعه ممكن ما تبقاش حلوه، بس انا عندي شويه افكار كده اللي هو ممكن ايه اللي يطلع
من حاجه زي دي، ومش شايف ان هي ممكن يطلع منها حاجه حلوه. اما لعبه الكراسي الموسيقيه مثلا، اول لما قالوا عليها في الحلقه السادسه انا كنت متاكد ان في الحلقه السابعه هيبقى في حلقه جامده، هيبقى في حاجه هتشدك، انت عايز تكمل، انت عايز تشوف كل واحد لما يجي يقعد على كرسي، ولا يقعد على عربيه، ولا يقعد على مش عارف بتاعتين شوكي، ولا يقعد عند واحد معاه حمار، هيحصل ايه. الفكره نفسها انت وانت قاعد كده بتفكر هيطلع منها افكار كتير، لكن هنا مش عارف، مش حاسسها. وحتى كمان وسيم لما اتلخبط في مراته، قصه غريبه مش عجباني، مش بلاعها، مش داخله دماغي. اتمنى المسلسل يتحسن في الحلقات الجايه. بصراحه البدايه مش احسن حاجه خالص، حلقه واحده بس اللي حلوه، بقيه الحلقات كلها مش هديها حتى 5/10، اقل من كده بكتير. الحلقه الثامنه كمان برضو بنفس الموضوع، 3/10 مثلا، ما طلعش منها كوميديا، مفيش نكت، مفيش افكار. اتمنى الحلقات الجايه تبقى احسن، عشان مسلسل اللعبه انا شايفه هو قماشه واسعه، قماشه كبيره يطلع منها افكار لا نهائيه، وانت عندك شخصيات حلوه جدا راكبه، شخصيات هتخليك تطلع كوميديا من اقل حاجه. فاتمنى نستغل دوت بشويه العاب حلوه، بس انا مش طالب منك اي حاجه تانية غير ان انت تديني العاب حلوه. والقصص الفرعيه خليها موجوده، ما قلتش لا ما تبقاش موجوده، عشان ده اساسي في المسلسل، هو ده اللي هيمشي المسلسل اصلا، بس خليها في اقل القليل لو هي مش هتقدم جديد. يعني موضوع قريه البيستاشيو ده طول قوي، خدنا حلقه كامله حاجه و30 دقيقه في لا شيء، فلا قللها وخلي حاجات تانية اللي تحصل. دي وجهه نظري يعني. بس كده ده اللي عندي لحد دلوقتي. في اخر المسلسل اكيد هنقول ايه مميزاته وايه عيوبه. اتمنى في اخر المسلسل الدنيا تبقى احسن. وبس كده، اعملوا سبسكرايب وسلام.